السلام الاخوات العزازات ديالي اللي كيتابعوني في قناتي، الاخوات المفضلات اللي كيتابعوني وكيديروا فيا الثقه. جبت لكم واحد الوصفه الاخوات، وصفه فعاله وكتعطي نتيجه 100% ومجربه، وشكروا الناس على هاد الوصفه هذه وعطاتهم نتيجه. ما نطولش على الاخوات العزازات ديالي. عندنا هنا الكامل البلدي. هانتوما الاخوات، الكامل البلدي معروف، ها هو. كديري اختي العزيزه ملعقه ديال الكامل البلدي، وكتجيبي عندنا هنا الحامض. هانتوما الحامض حتى هو كيعطي واحد النتيجه وفعال حتى هو. انا غادي نشرك مع الاخوات اللي كيتابعوني في قناتي وكيديروا فيا الثقه، كنعطيكم وصفات فعاله الاخوات. نتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه وراها كتعطي نتيجه من الاستعمال الاول الاخوات. ها انتم اللي كتعاني بالكحه، نتوما تبصروا هنا، ومن بعد تخلطوها مزيان وتكونوا درتوا الزيت ديالكم تدفى على نار مهيله الاخوات ديالي. من بعد غادي تضيفي لها الزيت، تخلطي مزيان اختي العزيزه. هانتيا هاد الوصفه هذه كتعطي نتيجه الاخوات ديالي، تستعمليها 3 ديال المرات في الاسبوع. هانتيا ملعقه وتشربي اختي العزيزه اللي كيعاني بالكحه ما غاديش تبقى فيه، والله ما غادي تبقى فيه اختي العزيزه. هانتيا شوفي، غادي تخلطي الوصفه مزيان اختي العزيزه. شوفي هاد الوصفه راها مجربه وكتعطي نتيجه، وبغيت نشاركها مع الاخوات ديالي اللي كتعاني بالكحه وفيها الكحه. هاني جبت لك الوصفه اختي، هانتي اختي، هاني جبت لك الوصفه وبغيت نشاركها مع الاخوات اللي كيتابعوني في قناتي. نتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه وتنال الاعجاب ديالكم. اكتبوا لي في واحد التعليق في قناتي وتفرحوني، وباش يوصلكم اي جديد الاخوات ديالي بارطاجيو لي هاد الوصفه هذه فضلا ليس امرا. ونشكركم بزاف، نشكركم بزاف على الثقه ديالكم فيا. هانتوما اختي العزيزه ديريها في واحد قريعه وتبقاي تستعملي اختي العزيزه. هاني جبت لك الوصفه طبيعيه 100%. زيت الزيتون زين بزاف، الكمون البلدي حتى هو زين وعنده فوائد، وحتى الحامض حتى هو. انا كنجيب لكم الوصفات الطبيعيين اخوات ديالي واللي مجربين. الوصفه اللي كنجيب لكم اختي العزيزه كتكون مجربه عندي وكنحطها لك في القناه ديالي باش يوصلك اي جديد اختي العزيزه. نتمنى تجربيها وتنال الاعجاب ديالكم. الوصفات ديالي طبيعيه اللي كنحط لكم. هانتوما اختي العزيزه، شكرا بزاف على المشاهده ديالكم، وشكرا بزاف على الثقه ديالكم فيا. الله يحفظكم والله يطول في عمركم. هاد الوصفه هذه اللي حطيت لكم دير لكم اسبوع اختي، تشربيها 3 ديال المرات في السيمانه وردي عليا. وشكرا بزاف ولله يخطيكم عليا. الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم. وهانتي اختي العزيزه وصفه طبيعيه 100%. انا كنجيب لكم الوصفات الطبيعيه اللي كتعطي نتيجه وكتعطي المفعول. نتمنى تجربوا وصفاتي وتكتبوا لي في واحد التعليق زوين بحالكم. الله يطول في عمركم والله يحفظكم. خواتاتي الله يحفظكم، ديروا لي بارطاج لهاد الوصفه هذه راه عطات نتيجه. بارطاجيو لي هاد الوصفه الله يحفظكم فضلا ليس امرا. ونشكركم بزاف على الثقه ديالكم فيا. نشكركم بزاف، لله يخطيكم عليا. السلام عليكم.